الحاجة الشابة المليحه كاملة اللي على جالها رانا نخدموا حنا، هي انك كي تدخل الجنه، عباكم شحال نقعدوا في الجنه؟ ما لا نهايه. اتصور ما تزيدش تخرج منها. شاب 33 سنه، لا تمرض فيها ولا تهرم فيها ولا تكبر ولا تطيح صحتك ولا في مشاكل ولا هموم. تعرف اكرمكم الله ربي، بيت الخلاء ما ندخلوش، الفضلات ما كاش. نعم، وما كاش célibataire. اذا تصوروا يعني شوف، لا يدخل الجنة اعزب، ما كاش فيها اعزب. يعني شوف، ما كاش، شوف كاع شابين، الله يبارك، كاع شابين كامل. ربي يجعلنا عينينا شابين كحوله ما شاء الله، مرد على طول ابينا ادم. تخيل 60 ذراعا، قريب 30 متر طول، وكامل في راحه، متكئين، ناكلوا نشربوا. عباك بلي الماكلة تاع الجنه، الماكلة تاع الجنة ماشي بالجوع، ما تاكلهاش. ربي تاكل غير الفاكهه، ما تاكلش الخضرة، غير الفاكهه. يعني كي تاكل، تاكل بالنشوه، النشوة تاكل بشهوه، ماشي تاكل باش ياك جيعان حبيت ناكل ولا طبيب عطاني ريجيم لازم ناكل. لا، تاكل هذيك الماكلة تاع راحه، تبنات غير تبنات. حياتك كامل هكذا، حياتك كامل وانت في راحه. تعرف شوية تاع الحس ما كاش، شوية تاع الازعاج ما كاش. لا يصدعون فيها ولا ينزفون، ما كاش ولا ينزفون، ما كاش شوية هكذا تاع ازعاج، ما كاش. راحة تامه. شحال هذه الراحه؟ شحال؟ ما لا نهايه، ابد الابدين، والله ما تخلص. تصوروا، انا اسالك سؤال، هذه الدار هذه اللي حكينا عليها الان وهذه المواقف اللي تكلمنا عليهم، هذه ما تستاهلش اننا نفكروا فيها؟ ما تستاهلش اننا نطرحوا سؤال: انا مصيري يوم القيامة وين؟ هذوك اللي يطيحوا ولا هذوك اللي يمشوا؟ هذوك اللي الكفن تاع الجنة ولا الكفن تاع النار؟ هذوك اللي يوريوا لهم الجنة منا ولا يوريوا لهم النار منا؟ انا شكون؟ انا شكون؟ انا وين راح نكون؟ على حسب ال bagage نتاعي وين راح نكون؟ انت تحكم على روحك. نسال الله سبحانه وتعالى يتوب علينا ويلهمنا رشدنا، ونسال الله ان يوفقنا ان نحاسب انفسنا قبل ان نحاسب، وان ياخذنا اليه راض عنا، وان يعفو عنا ويديم علينا الستر. ونسال ربي ان يجعلني واياكم ممن يدخلون الجنة بغير حساب ولا عقاب. اقول هذا والحمد لله رب العالمين.